تنيتو خاتم ذهب للصياح نطيتو الصياح ايوه والفاتح صايغ من هنا وبس ثنيتو خاتم ذهب الصباح ما وصيتو نح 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 ما ياخذ حميد انهاجم بيتو ما ياخذ صباح انهاجم بيتو مثل شراب العرق صاحي وسكران. عدل حمد الغالي هاي ابو صالح نح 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 دق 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 دق. اي والله اي والله الدنيا حارة. يلا بي ده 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 الحدايق ابو حمد اليوم الفضل حدايق فول عمر الحلاق خوش حديقة اليوم. اها اي والله المطر ما فيش. يا ول عزوز يدوس يا طيعي كلامي حطي سم بالعاجل بجيبوا دونها لك وانت تضليا اي طبلك عيب طيعي كلام طيعي كلامي وحطي سم بالعاجل بجيبوا دونها لك وانت تضلين. امين امين ابو الحلاق ولعيونك شاشان. اريد انخل مشايخ حد عز الدين اريد انخل مشايخ حد عز الدين بس يموتون وقلعه بجاه القران ولا الله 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 طبل طبل حيل حيل عزيز الحدايق الدباجه ايه ايه. اكو طبل ثلاث دقات عندك 4 5 وينك؟ ايوه هي تريكي عندك كيف نسوي؟ العب العب الشيخ ابو عزام خصنا ابو عزام خصنا على الراس. يلا اخوي يلا ها شو عدلك يلبس وار ادق براسك ما تتعدل والله خلع وساسك. شو عدلك يلبس وار ادق براسك ما تتعدل والله يلع وساسك. هلا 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 يلتشد على الحال حال العدايم كل ربعي طلعوا ماش مو خوش وادم. ايه ايه لابو حمد احمد الخل احمد الكردي احمد سعيد اثنين اثنين سويد احمد سعيد احمد سعيد احمد العمر احمد السعيد احمد الكردي واحلى معمل الشعري وبس ابو حمد ارواق الجزيرة فتح العمر يوم العمر العب العب يعني فاضل محمد ابو سفيان لابو سفيان وعاشر. اوه يلتشيد عن الحال حال العدايم كل ربعي طلعوا ماش مو خوش وادم. جي عدلك جي عدلك جي عدلك يلبس مر ادق براسك مثل البشر ما تصير يلع وساسك. ايوه احمد جبس عندي القربي القربي الشيخ ابو صفوق عاشوا. ها اللي يشوفك بعين شوفوا بالاثنين ترى الدنيا دولاب كلها وفودين. يلي يشوفك بعين شوفوا بالاثنين ترى الدنيا دولاب. كلها وفودين. صار والله صار. هي المطبق عزوز يلا ها. وقلبي يحبك للموت غيرك مو رايد، خلى العريض يروح ينشر جرايد. ايه ايه ها ها. عجوز المكار المدري ايش جاها، طول الفده وتطير ورجع باها. هيا صباحي. احلى تحيه الجنابين وعاشوا الجنابين. احلى البقاره قام الحميدي، قام الحميدي ولو ابو صالح حراس البقاره. حديقه ايوه بس الواز حديقه ارباعه وما اعرف شنو، ارباعه وما اعرف شنو. جبس ابيع جبس، كم ابيع جبس؟ ساقيه ساقيه يعني ساقيه شنو قالوا لك؟ ساقيه يعني مثلا. احلى تحيه الشيخ موسى رشيه، موسى ابو مشعل، الشيخ موسى رشيه، احمد الكردي، قوم العمر، احمد العمر، للعريس، للعريس وبس، للعريس انور، فتح العمر عاشوه. بعد اخذ اربعه ما اخذ، ابيع جبس كافي، رجاء لا احد يجيب اربعه علي، الله يرحم والديكم، ما عاد اريد، يرحم والديك، يرحم والديك، كلها تعلمت من وراك، كلها تعلموا من وراك، يعني يراد له حنجره، راد لك حنجره ونايل ام الهندر، ام الهندر شرفك اربعه ابيع جبس ثاني شرفك، يعني القلب طيب ايش يسوون بي؟ راح اشيل القناع خلاص خلاص. سيد ترى يعني سيد الله حي العريس. اي توك عافيه ولد عمتي، يعني ايش حيش، يعني ايش حيش. ابو عبد الله الله حيه، اكرم ابو الوقفات، يعني السيد اكرم، يعني السيد اكرم، ابو ايمن، ابو نجد، العسافين، اقطع العساف الله حيهم. ولد عمتي، يعني ولد عمتي ابو ماريا وشلع، يعني ابو ماريا شلع قلع اجحيش الله حيهم. ابو حمد، يعني ابو حمد، قوم العمر، قوم العمر، الحمدون، الجلاوي، ابو خالد، يعني ابو خالد، يعني ابو خالد، يعني ابو خالد، يعني ابو خالد، حديقه عوفو، يعني ابو خالد ابن عمي عدي، حيا العريس انور. يلا ابوي دح دح دح. احلى تحيه يا ابو حمد، ابو فضلي، ابو فضلي فصنص، على صالح، ابو ياسر وعراس خصص الغالي ابو ياسر. يلا يلا ورجي يشغل عبالك واقع البير، نبوز الفين مسلسل شبه الحرير. ورجي يشغل عبالك واقع البير، نبوز الفين مسلسل شبه الحرير. احمد الكردي. لا لا ربي، لا لا رب، لا لا ربي، لا لا ربي، مخلج لي وجنحان اطير، الا اخذ عودي ينحر على عمان. دح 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 دق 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 دق. فوز الله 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 الله. ابو حمد ارواق الجزيره وروا. دح دح. طبلك ها. يلا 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 الصفاوي، عيون ابو صفاوي. ولما تجي صفاوي كلكم قوموا، حتى العاقل ما بينا يكشف هدومه. العين صفاوي ابو صفاوي. لما تجي، لما تجي صفاوي وكلكم قوموا، انت العاقل ما بينا يشق هدومه. احد احد احد. العادة الجبال ذهب والله ما لومه، العادة الجبال ذهب والله ما لومه، شما ينطي من عنده هو الربحان. دق دق دق. محمود الجبوري الاشبور ونعم الحلاق ابو غيابه. العب العب العب. الصباحي ما يصير يا الصباحي. العب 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 صباحي. دق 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 دق. عبود عبد الله سبعاوي منور يا ابو نجم. الوسام مؤسسة الوسام. يلا داس ابو صفاوي. احد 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 احد. من بعد عمر الحلاق الشيخ عمر الغربي، عبد الغربي خصص، والشيخ عبد الغربي على عيونك. عمي يا سيد حسين حاوي البجزيرة، البجزيرة يعني وهد الحيلة وعشق الزغيرة، العشق الزغيرة يعني ويهد الحيلة وعشقك صباحي، عشقك صباحي. الصياح وعز الصياح دوس. دق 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 دق. يلا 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 عود، يلا عود عود عود، ينعل ابوك عزز. عمي يا سيد حسين حاوي البيت جديدة، البيت جديدة يعني وهد الحيلة حاو عشقك وحيده، عشقك يا الصياح، عشقك صباحي يعني وهد الحيلة حاو عشقك صباحي، والعشقك صباحي. عمي يا سيد حسين حاوي البيت جزيرة، البيت جزيرة يعني وهد الحيلة حاو عشقك يا الصياح. الخنجر الخنجر شلع قلع الخنجر من حمودي مردودة القدوري العمر رشو، عمر رشو خوال الصياح المحمد. يلا طير الفضلي عز الفضلي البرياش، البرياش قوم اسماعيل الخنجر شلع قلع محمد الهزاع. الله يفرج عنه، الله يفرج عنك محمد الهزاع. يلا دوس والله ينتقم من الظلام. عماد الحميد يلا حيو ولا الصياح وز الصياح شوي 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 شوي. يلا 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 اي والله الرش رش الشيوخ الغالي صباحي الصياح. اي رئيس حردان وعاشو، رئيس حردان الله يحييك. عمي يا سيد حسين حاوي البلحاويجه، البلحاويجه يا عمي وهد الحيلة حاو عشقك خديجة، عشقك يا الصياح يا عمي وهد الحيلة حاو عشقك صباحي، عشقك صباحي. عمي يا سيد حسين حاوي البيت جزيرة، البيت جزيرة يا عمي وهد الحيلة حاو عشقك صباحي، عشقك يا الصياح. للخنجر للخنجر حي محمد الهزاع خوال محمد احمد الهزاع، احمد الهزاع الخنجر الصياح الشيخ ابو بسمان، الشيخ ابو بسمان نعم، شيخ المطاوع على الراس والله حي الهزاع والخنجر، الخنجر والصياح شلع قلع. صباح ابن الشيخ، صباح ابن الشيخ، يا على الخنجر، يا على الخنجر، وبعد الخنجر والرشو قاعد تكثر محمد. دق دق العماد الاحمدي، الله حيه. بس شوي شوي بلا زحمه. ها عمر، ها هدا هدا عمر الحلاق، عيونك خاص راس الغالي. ومن عيون صباح الصياح للابو حمد كلها، للحاضرين، العمر الحلاق، للعريس انور، خاص راس كل الحضور. يلا دوس يا شباب، المايد على صفحه اخوتي بلا زحمه. المايد مش شوي بنص الدبشه رجاء، المايد مش شوي بنص الدبشه يا شباب. الحل ابو ياسر، شيخ ادريس العلم، الله حي الفضلي، اعلى القومه تشاتشان، واهل وادي حجر خصنص وشيخ ادريس ولد تشاتشان، العين ابو فؤاد عراس، كل الحضور، كل الابو حمد، كل الابو حمد خصنص، كل الابو حمد معين صباح الصياح. حمود الميسر، الله حي حمودي، يعني حمودي يعني العضيد، يعني حمودي دوس عزوز، يعني ما بعده وماكو غيره وماكو غيره. صباح الصياح وبس. ها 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 ها. نعم نعم. وين العجاج وين؟ دق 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 دق. وين العجاج وين؟ وين العجاج وين؟ ايه ايه ايه، ازعل ازعل ازعل. ها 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 ها. ازعل على المجوز، يلا هو. دعوة ندق احنا لك وما عاد تردين، عالصقيشك على رب العالمين. اها ابو حمد، يعني الشيخ ادريس، احمد السعيد، الله حي احمد السعيد، الولد السعيد الكردي، يعني الكردي ولد السعيد الكردي شلع قلع، لابو حمد، احمد العمر، كل ابو حمد واحمد الكردي خصص، كل الحاضرين، لابو حمد، رواق الجزيره، الفضلي، كل ابو حمد، ابو حمد علم. يلا يلا الله حي ابو عراق الزمته زين، الله حي ابو عراق الزمته زين على الراس والله الغالي، يعني فرقه 16 خصص ابو عراق المعدل صديقي العزيز، حيك على الراس. راح لبشار جحيش الغالي، حيوه. العيون غيث خصص غيوثي، يعني غيوثي، يعني غيث، غيث الاحمدي خصص، العيون غيوثي وصفاوي خصص، والسماوه خصص، السما وصفا خصص والله. العب ايش دعوه ندق وعاليك وما عاد تردين، مكفى خشمك على رب العالمين. هذا وليد الصياح يا الما تدرين، هذا وليد الصياح يا الما تدرين، هذا رواق الجزيرة واسمه عنوان. العب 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 صباحي، دق دق دق. الغالب ابو عراق، عافيات ابو عراق، بالعافية للابو حمد، بالعافية ابو عراق خصص ولد الغربي، عاشر ابو حمد عبد الغربي، واقطع ابو حمادي العلم، ولد الغربي شلع قلع. ها ها. 10 الصباح ومقرود شبيج، اذا صرتي دكتورة مو مهتم بيج. يلا مازن. والكافة 10 الصباح ومقرود شبيج، اذا صرتي دكتورة ومو مهتم بيج. حلية ومبين ماضيك، انت وحدة يا حلية ومبين ماضيك، صباح ما حد يضحك على النسوان. حيهم حيهم حيهم. احلى شركة بسمال صغير، شركة بسمال صغير، يعني شركة بس شركة الصياح، شركة بسمال صغير، والمسمى على اسم صباح الصياح خصاص، وشركة الصياح وبسمال الصياح خصاص. والله شركة بسمان صغير، شركة بسمان صغير، يعني بسام صغير. يلا دعس، ها العب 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 العب. صباح الصياح خصص. وين دباتها؟ وين؟ ما اشوف ما اشوف.